يلا بينا نعمل النهارده دبابيس الفراخ بطريقه تجنن. دي طريقه بابايا الله يرحمه، وطريقه خطيره وسهله جدا وبسيطه، بس طعمها ملوش حل. معانا زيت زيتون، فرمت توم كتير شويه، نتوصى بالتوم، يعني مثلا ممكن ناخد في الوصفه دي راس توم كامله. بعد كده معايا فلفل الوان اصفر واحمر واخضر مقطعاه كبير برضو عشان يبان في الاكل. بعد كده بنزل بدبابيس الفراخ زي ما احنا شايفين. مش هعمل اي حاجه غير ان انا هضيف اشوحهم كده شويه واضيف شويه ميه. ليه بضيف الميه؟ كده كده فراخ هتنزل ميتها، بس عشان التوم يوقف السوا بتاعه وما يبقاش ممرر. بعد كده بحط ملح وفلفل وبقلبهم، وبزود ميه شويه بشويه صغيرين لحد ما تستوي زي ما احنا شايفين وتنشف خالص كده وتطلع الصوص بتاعها. ده شكلها النهائي بعد ما استوت. خطيره جدا وتجنن وبسيطه قوي وسهله. وانا ما بحطش توابل كتير عشان طعم الفراخ مع الفلفل الالوان مع التوم مع زيت الزيتون يبان. يلا بقى ما تنسوش اللايك والسبسكرايب والشير والفولو، ويلا بينا على طول. ان شاء الله تاكلوها بالهنا والشفا وبون ابيتي. باي باي.